السلام عليكم. أنا منال زغير، عمري 16 سنة، من اليمن. تعلم، اكتب، لا تهمل دروسك، حل واجباتك. كم من المرات وأنتم تسمعون هذه العبارات؟ كم من المرات أحد آبائكم أو أحد أقربائكم يخبركم بأهمية التعليم حينما كنتم تشتكون من كمية الواجبات، أو حينما كنتم تتذمرون عندما تعلمون أن هنالك حصة رياضيات إضافية، بل وكنتم تكافئون وتشجعون عندما تهتموا بدراستكم. أنا عن نفسي سمعت هذه العبارات آلاف المرات، ليس فقط من أهلي، وإنما كنت دائما أردد لنفسي وأهمس أن التعليم هو المفتاح وهو الطريق الذي سيوصلني للمستقبل العظيم الذي أنا أريد أن أحققه لي ولوطني. دائما حينما كنت أذهب إلى المدرسة بمعدة فارغة والشعور المستمر بالخوف يستحوذ على لبي ووجداني، واحتمالية وجود ألغام، ولكن لا الحرب ولا هذه الظروف ولا حتى المعدة الفارغة ستوقفني عن تعليمي، بل سأظل أستيقظ كل يوم باكرا وأخطو خطواتي إلى المدرسة. نعم، الحرب حرمت الكثير من العوائل من أبسط حقوقهم، ولكن التعليم سيظل حقي، سيظل حقنا جميعا. نعم، سيظل الحق الذي نستطيع من خلاله أن نجعل من أوطاننا أفضل مكان لنا وللأجيال القادمة، ومن حقنا أن نشعر بالأمان ونحن في مدارسنا، وأيضا من حقنا أن نشعر بالأمان ونحن نذهب إليها، وأيضا من حق كل طفل أن يحصل على وجبته الغذائية سواء كان فطور أو أي وجبة غذائية، وأن يكون مركزا في الحصة الدراسية. نحن ندرك أهمية العلم، لذلك نهتم فيه ونسعى إليه، ولكن كثيرا بين أوساط الشباب قلة الاهتمام بالعلم أو التحقير من شأنه بدواعي قلة فرص العمل أو عدم الاستفادة منه في ظل هذه الظروف، جاهلين أن العلم هو الشعلة المضاءة في وجه الظلام والجهل في كل زمان ومكان، جاهلين أن العلم هو الوحيد الذي باستطاعته انتشالنا من مستنقع الحروب والشتات، جاهلين أن العلم هو السيف وهو السلاح وهو سبيل نهوض الشعوب وتقدمها. وفي الجانب الآخر أرى في موطني العديد من الشباب الذي أرى فيهم نهضة الأمة ونهضة الوطن كاملة، ولكن إلى أين؟ إلى الحاضر الأليم، إلى الشعور بالإحباط من كل من حولهم. أحلامهم تحبط قبل أن تولد، ولكن رغم هذه الظروف، رغم هذه العقبات التي يواجهونها، هناك من يعمل وهناك من حققوا أهدافهم وبرزوا اسمهم ولمع اسمهم كلمع النجوم في هذه الظروف. جمعهم حبهم لوطنهم، عملوا الكثير لأجله من دون مقابل، عملوا الكثير من المبادرات والحملات التطوعية في شتى مجالات الحياة، سواء كانت اقتصادية، سواء كانت تعليمية، توعوية، ثقافية، صحية، لأنهم موقنين ومدركين أن التغيير بيدهم، ومدركين أن قوة الشباب لا تضاهيها أي قوة، فالشباب هم نصف الحاضر وكل المستقبل. وذلك علينا، يجب نحن الشباب أن نعمل معا. ومتى نعمل معا؟ ويجب قبل أن نعمل معا أن نكون مثقفين وواعين ومزودين بالعلم والمعرفة، ونعمل معا من أجل بناء وطن جديد، من أجل بناء وطن جديد، لأنه هذا واجبنا أن نتكاتف يدا بيد ونعمل من أجل هؤلاء الأطفال الذين حرموا من أبسط حقوقهم وهو التعليم، أو من الذين توقفوا عن الدراسة قسرا بسبب الحروب والأزمات الأوضاع الاقتصادية المتدهورة. لذلك يجب علينا أن نعمل معا. نحن الشباب لدينا قوة نستطيع من خلالها التغيير، نستطيع من خلالها أن نبني وطن لا جهل فيه ولا فيه أي ظلم، أن نبني وطن يشعر فيه الكل بأمان، أن نبني وطن لا فقر فيه، أن نبني وطن كل شخص يحصل على حقه دون ظلم، أن نبني وطن كل شخص ينام وهو شبعان لا يشعر بالجوع.
ولكن نحن الشباب لا نستطيع إلا إذا أنتم وثقتوا فينا، إذا أنتم وثقتوا بقدراتنا، إذا أنتم وثقتوا بإمكانياتنا، إذا الحكومة والمنظمات الدولية وأنتم حتى أفراد المجتمع وثقتوا بقدراتنا، إيش هو التغيير اللي ممكن نحن نسويه هنا وتدعمونا. هنا نحن بنقدر نعمل وبنقدر نغير. وكمان لازم الحكومة تدعم الشباب، تدعم مواهبهم، تدعم أفكارهم حتى تقل من ظاهرة هجرات العقول. فنحن نحتاج لكل شباب ونحتاج إلى عقول تلك الشباب للتغيير. فنحن الآن في سفينة، هذه السفينة ممكن في أي وقت تغرق، وكل واحد مننا يحاول أن يصلح قاربه بنفسه، فستغرق السفينة وما زلنا نحاول أن نصلح قواربنا. ولكن إن تكاتفنا معا وإن عملنا معا وأصلحنا تلك السفينة فسنصلحها قبل فوات الأوان، وإذا العكس وإن لم نعمل معا فستغرق السفينة وما زلنا نحاول أن نصلح قواربنا. فلذلك نحن الشباب اليمنيين عاهدنا نفوسنا وتعاهدنا أمام الله أن نسعى إلى التغيير وأن نعمل بكل جهدنا لإعادة اليمن إلى عهد سابقتها بل وأفضل من ذلك، لأننا نؤمن بقوة الشباب وقوة التغيير اللي يمكن أن يحدثه. وشكرا على الاستماع.